في هذا الفيديو اخوتي غادي نشارك معكم كواليس تربة المقدم محمد غرابو في اقصائيات تبوريدة لجهة بني ملال خنيفره. مرحبا بكم في هذا الفيديو، هذا ال vlog الرابع من مدينة فقيه بن صالح. غادي نشاركوا معكم ان شاء الله التدريب اليوم ديال التدريب، وغدا ان شاء الله الاقصائيات هي فين كاين الدق ديال بصح. ولد عبد الله، شاد صحابك؟ ولاد عبد. كاملين ولاد عبد الله نتوما؟ كاملين. مشرفين سيدي، جايين تدعموه. جايين ضروري. ما حد باقي ما كاين لا شتا لا والو. شنو تعصبنا ولا تلعبوا؟ عبد ربي. هوي كما تشوفوا راه تبارك الله تتصب الشتا، انا وسط المحرك، ها انتم الشتا جرات على الناس، كلشي داخل ليه. المهم الاخوان خليكم معنا في هذا ال vlog حيت فيه بزاف ديال الحوايج زوينين، بزاف ديال المفاجآت. تبارك الله، الله يبارك. برافو الدراري، برافو برافو، ناضي ناضي. شو ها داك الشيء بلاصتو. وديما تنطيح عليه. ماشي غنشوف راسي، انا كنشوف راسي دابا تما. اليوم النهار الثاني هنا في فقيه بن صالح. الصباح هذا غادي يعوموا الخيل وغيسرجوا وغيلبسوا وغادي يمشوا ان شاء الله للمحركه وقدامنا هنايا. واخيرا رجع الموفي الى الميدان. الى الميدان. ايوا هذا الوثاق ديال غرابو اللي مورايا، وهنا قدامنا المحرك ها هو. شوف، نتمنوا ان شاء الله التوفيق والتيسير لجميع الصربات وجميع المقاديم ان شاء الله. شي زوين تبارك الله. ها انتم شوفوا الاجواء. ضروري احنا غادي لبوزنيقه صحة. وصباح الخير ابو جنيبه. صبحتوا مزيان هاكا. منك ليه؟ دبر راسك مع اسامة. بنادم تيسرج عا بالخاطر وانت بغيتي تسرجو صحة. يلا بين لي دابا. وانا نجيب معاك البالاج. سيف. يا ربي تهديه يا ربي. سيف. حين شافوك عنبو. اكلوا حيليتا. بلا ترم بلا ترم غير سبت. هو غيدير يدي. وي وي حداد. وي وي وي. الحداد سير الله. معلم. رافقنا الاخوان الصباح بكري باش كلشي يكون واجد، حيت مع 9 غادي يبداو. شكرا سي رضوان الوهابي. صباح الخير، صباح مزيان ولادك. مستعد واجد؟ ها؟ مستعد هاكا ضروري. سالا اهل الباله. سي مزيان بعدا اخو، مصدعوك ما والو؟ مزيان شوية. مستعد اليوم؟ الساعة. ما تخافش عليك، سير على الله. واجد ناضي هاكا. هذا الرقاق هادو خاصو ينفخ الكرش. عدي الكرش. واجد بين لي اليوم. كون على خير. انايا. راه اللي كيجي في اليسر. زيد رانا السكينة. سكينتو سكينتو. كيف ما كتشوفوا اليوم لبسوا الحيك. اللي تفكرنا بشهامة وشجاعة جدودنا اللي حاربوا الغزاة. الحيك لباس تقليدي أصيل وعنده دور كبير في إبراز ثقافة وتقاليد الطريقة الشرقاوية، تابعة للزاوية الشرقاوية اللي تأسست في القرن 16 ميلادي على يد الولي الصالح سيدي بوعبيد الشرقي. بوريده راه تصيله ماشي. هذا مأصل التربية. لا، في الخيل بنادم. المو كاين الجزاره معروفين بذبيح العجوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والعشق النبي صلوا عليه، والله صلى عليك يا رسول الله، والله صلى عليك يا رسول الله، والله صلى عليك يا رسول الله. oui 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 oui. الله يرضي عليكم، تصنتوا بعضياتكم والتسليم يكون وما يكونش الحسد. الله يرضي عليكم، راه كي هذا كي هذا كي هذا، راه باقي الخدمه، باقي الدور، l'entraînement باقي، راه حنا كلشي خصنا يكون ناضي. هذه هي البدايه. هذه هي البدايه، مازال ما قلنا حتى حاجه، يلاه قلنا بسم الله. كونوا الله يرضي عليكم، راه باقي الدوام وباقي اللعب، وحنا تنوجدوا الدراري بشويه بشويه. هاد الدور وجدنا ثلاثه ولا اربعه، الدور l'entraînement الاخر نوجدوا خمسه ثاني، الدور الثالث ان شاء الله الى كلشي غادي يوجد إن شاء الله. كلشي غادي يوجد ان شاء الله. راكم شرفينا تغربوا حنا كامل. راه كاع تنجريو، لا جنود خاف على الركاب، راه حنا كاع تنجريو على المنطقه. الله يسر لكم. شدني معاك، شدني معاك، كل شيء خالص. انا دابا دخلت المحل راه خاوي، انتم كما كتشوفوا، والدراري راهم فين واقفين كيتسناو، راهم الاولين الاخوان اللي غيبداو ان شاء الله في هذه الاقصائيات هذه. غنمشي عندهم باش نشجعوهم الاخوان شي شويه. شويه ما تقليش بزاف اصاحبي. راه تلقى بزاف، راه غنقيس العود. بسم الله وعلى بركة الله، نبدأ الآن. كنطلبوا من المقدم السيد غرابو محمد يتفضل. اللهم بارك، بارك الله. طلقه من طراز عالي، الله يوفقك.